عليكم الولاد، كي دايرين؟ ياك لاباس؟ ياك بخير؟ كنشكر الناس قدام وكنشكر الناس جداد، ومرحبا بكم وسهلا. واللي دخل يدير لايك واشتراك ويفعل الجرس. ونبداو معكم بسم الله برج الميزان. نبداو بسم الله. ملي تعلن على شي حاجه غادي ديرها في جديده وفيها الخير لك، كتبان لك مرا كتمي حاملتك، بحال الا بغات تحدفك من الدنيا، بغات تحدفك من البلاصه اللي انت فيها، ولكن انت الله، انت ان شاء الله غادي يساعدك الله، وغادي تبقاي في البلاصه اللي انت فيها، وان شاء الله وغادي تستمري وغادي ديري. كاين هاد الانسان بحال كيحسدك وما باغيكش ما باغيش تطور من راسك، ولكن ان شاء الله غادي تطور من راسك، وغادي غادي ما غاديش تحقق له ديك الفرصه هو اللي متمني. كاين واحد الشخص كتبغيه بعيد، ولكن بينكم بعد، ولكن ما كتكلموش، ولكن ان شاء الله غادي تواصلوا. عنده مشاكل بزاف، عنده مشاكل بزاف، ولكن متعلق هو بيك بزاف، بحال عايش على واحد الامل انه على انه يلقاك واحد النهار، ولا تفكير، ولكن ما كتكلموش نتوما، بحال بعاد ولا فرق اجتماعي. بحال هاد الشخص انه واحد الانسان بحال لاباس عليه، ولا خدام في شي خدمه انها معروفه، انه خدام ولا معروف على الناس. واحد الشخص انه غتكمل ان شاء الله مع المده، غتكمل مع حياتك، وغادي يرجع لك ان شاء الله. واخا ما كتكلموش ولا ما كتكلموش وما راكمش متواصلين، ولكن غادي ان شاء الله غادي تكلموا، غادي تواصلوا. هاد السيد هذا كيراقبك بزاف، كيراقبك بحال كيختبرك، بحال الا سميتو كيراقبك وكيلقى وكيسول عليك، وكيسول شي حد اللي كيقول له اخبارك، بحال كيشوف اخبارك من شي صاحبك ولا من صاحبه ولا من شي حد، واخا على صمت ومتابعك. بحال كيراقبك يشوف واش نتايا كاين مع شي حد ولا تعرفت على شي حد، هو دائما عارف، كيدور بجنابك، كيعرف اللي عندك. البعض منكم كتبان له العاطفه، بحال منك مرتاح مع الطرف الاول اللي انت معاه، بحال كي هاد الشخص، غادي تحلم به انه غادي يجي يتقدم لك، ولا غادي يجيك. هاد الحلم الا حلمتو انه هاد الشخص هذا غادي يقابلك، غادي يتلاقى معك. وهاد الشخص غير كيحل مشاكله باش يلقاك، كيقلب الوقت المناسب باش يتلاقى معاه. البعض منكم كيدور في التفكير ديالو انه يدير شي مشروع باش يحسن الدخل ديالو، ولكن مولانا غيرزقكم بالمال الوفير باش تحققوا احلامكم، ولكن خاصكم تجتهدوا بزاف باش كاين منكم اللي كيخدم وكيقرا، وكاين منكم اللي بحال الا شي بعض منكم بغاو يديروا شي مشروع، ولكن ما غير كيقولوا غنديروا وما غادي وما كيسميتو ما كينفذوش. بحال خاصك تقوي راسك وتبدا في الاهداف ديالك. البعض منكم عنده طموحات ديال العمل، ولكن عندكم بحال عندكم طاقه سلبيه، عندكم العكس، ولكن ان شاء الله
ان شاء الله غادي يفرج لك الله. كيبانو لك عندك الديون، عندك الدين، ولكن الدين ان شاء الله غادي تدفعو، غادي تسدد هاد الديون، وغادي بحال إلا شي واحد منكم غادي يقبضو شي سلاف ولا شي حاجة وغادي يديرو بيه شي حاجة مشروع ولا شي حاجة اللي غتفيدهم. البعض منكم عندو تعب صحي ولا نفسي. البعض غنقول لكم انكم الطريق فاش ماشيين الطريق مزيان، ولكن ان شاء الله سميتو نتايا انت واحد الانسان اللي كتبغي تفرح الناس اللي كلشي معاك، ولكن واش الناس اللي معاك واش هما كيفرحوك؟ كاين واحد الشخص كتعرفو انه مكيبغيش لك الخير، هاد الشخص هذا اللي نتايا كتفكر فيه هو اصلا ما دائما عاطيك ظهرو، وهو ما عندوش السوق انك كيشوف غير مصلحته، وما وإلا كنتي انت محتاج له كيعطيك ظهرو، ولكن اللي كيعطيك ظهرو خصك انت تعطيه ظهر. ما تسوي اي حاجه زينه كيخزنها عليك وكيبين لك غير الحاجه اللي ما زيناش، كيبين لكش الطاقه اللي زينه وكيبين لك غير الطاقه اللي ما السلبيه. كتبان لك حفله، كتبان لك حفله نشاط ان هي في الخير لك، عندك ازدهار. كاينين جوج عيالات وجوج رجالات بحال الا كيقولوا الكلام وراك، كينموا وراك بزاف. خاصك تبني المستقبل ديالك، راه كاين بزاف كيغيروا منك وكيحسدوك على داكشي اللي انت فيه. البعض منكم غادي يسافر من بلاصه لبلاصه وغادي ينتقل من بلاصه لبلاصه وغادي ترحل من، ولكن غادي تلقى غادي تفرح وغادي تبدل لك حياتك تما، بحال الا نقله من مدينه لمدينه ولا من عتبه لعتبه. برج الميزان كتشك فشي حد، هاد الحد اللي كتشك فيه بعض منكم باغي ينفصل، بحال الا ماشي ضروري تكون انفصال بين الرجل والمراه، يمكن انفصال بين الرجل والمراه، يمكن يكون انفصال عمل، يمكن يكون انفصال شي حاجه بعد انفصال، ماشي ضروري تكون عاطفيه. البعض منكم غادي ينفصلوا، ولكن اللي ينفصلوا غادي يمشيو لواحد البلاصه اللي كيبغوا، المهم هي راحة البال. وبهذا الشيء كنتلاقاو، كنشكر الناس القدام وكنشكر الناس الجداد، ومرحبا بكم وسهلا، واللي تغير لايك واشتراك وفعل الجرس.